السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو في التصحيح ديال الامتحانات الوطنيه الخاصه بالايكونومي، وغنبداو بالامتحان ديال سنه 2019 بالضبط في الدوره العاديه. كذلك من النصائح اللي طرحت للدراري ديما هو انه بدا ديريكت في لي كيسيون، يعني ما عندكش بزاف د الوقت باش تبدا تقرا وهذا. يعني علاش مثلا هنا في الامتحان الوطني، فغادي علاش نقول نبداو بلي كيسيون، نمشيو دقه بدقه ونرجعو من بعد لي دوكيومون حنا غنخدمو بهم. فإلا جينا نشوفو في هذا الامتحان فغادي تلقاو مجموعة ديال المعطيات. الوغ لو تخافاي افيغ الاول اللي جا عندنا هو هذا. اش مكتوب فيه؟ الشكل الاول عطاونا لانيكس الاول، عاد من بعد عندنا لي دوكيومون 1 و 2 و 3. اذا هاد لانيكس كاين عندنا في لاباج 6. اذا الا مشينا لاباج 6 غادي نلقاو هاد لانيكس. اذا لانيكس ما عنده علاقه حتى بشي دوكيومون، اذا من الاحسن انني نبدا نجاوب عليه. اذا هنا غادي نحاول نمشيو دقه بدقه ونجاوبو على مختلف الاسئله اللي كاينين. الوغ لانديس دي بري دو كونسوماسيون اي بي سي mesure l'évolution du prix moyen. اذا الاي بي سي هنا السؤال تحت كيو سي ام، وكيو سي ام اللي فيه غير ان شوا، يعني ما فيهش واحد كومون بو دير واحد لا جوستيفيكاسيون. نشوفو بعض المرات فاش يتحط واحد فغي ولا فو، ولكن مع لا جوستيفيكاسيون كيو سي ام هنا تحط مباشر. الوغ اش قالك هاد الاي بي سي؟ اش اللي تنحسبو به؟ واش كونسوماسيون فينال ولا لا برودكسيون ديورابل ولا كونسوماسيون انترميديير؟ الوغ الاي بي سي اش تنخدمو به؟ الاي بي سي فاش نقولو لوغمونطاسيون، دونك تعطينا لوغمونطاسيون ديال لو نيفو جينيرال ديال لي بري وهذا. الوغ اش تيعمل لي بري شكون اللي تياخدهم؟ داك الكونسوماتور الاخر. اذا هنا بالنسبه ماشي برودكسيون ماشي الكونسوماسيون انترميديير، كنهضروا على البري اللي تيوصل لاخر كونسوماتور غادي نخدمو معاه. اذا هنا بالنسبه للسؤال الاول دونك غادي نحاولوا نهضروا على لا بروميير كيسيون فيها ا. الوغ هذا بالنسبه الاول سؤال. فهنا الكيسيون الاولى غادي ناخدو ا، دونك تنهضروا على كونسوماتور بطبيعه الحال فينال، هو اللي تيهمنا في هذا لو كا. الوغ لا دوزيام كيسيون جاو يقول لي دون اون ايكونومي l'offre de travail est mesurée. دونك تنهضروا كاين l'offre du travail وكاين l'offre d'emploi. l'offre de travail شكون اللي تيعطيه؟ دونك l'offre de travail شكون هو اللي تيعطي العرض ديال العمل؟ واش لي ميناج ولا كي تنقولوا لي زونتربريز؟ en principe هنا l'offre de travail تيعطيو لي ميناج، ولي زونتربريز تيعطيو offre d'emploi. اذا الا جينا فهمنا هاد المساله الاولى، هذا هو بعدا الاول، بعدا نفهموا هذيك l'offre de travail باش ما يبقاش لنا فيها مشكل. واخا هي مع الكي سي ام جا ظريف الكي سي ام. الوغ l'offre de travail اش قالك؟ واش يعطينا لا بوبولاسيون اكتيف اوكيبي. شنو لا بوبولاسيون اكتيف اوكيبي؟ هما هادوك الناس اللي فايتين 15 عام واللي هما خدامين اوكيبي، خدام ولا عند شركه ولا خدام راسو، المهم ماشي في الشوماج. ولا لا بوبولاسيون اكتيف اوكيبي اي لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج، يعني اللي هما خدامين واللي هما ما خدامينش. ولا تيهضر ليا على لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج، اذا شكون هما الناس اللي عندهم عرض عمل. الوغ هنا منطقيا الا قلنا الناس اللي هما خدامين بوحدهم ما يمكنش، هذاك ديجا خدام، اذا باين بانه راه عنده ديجا عمل ديالو. ولكن ما يمكنش يكون يروى بوحدو. علاش؟ هو ممكن تا هو يقلب على خدمه ونزيدو معاه هادوك الناس اللي تا هما ما خدامينش وتيقلبوا على خدمه. اذا في الواقع فسوا اللي خدام سوا اللي ما خدامش، يعني سوا لا بوبولاسيون اكتيف اوكيبي ولا لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج، فهما بجوجهم تيقلبوا على الخدمه. لان واحد الانسان خدام عنده صالير مثلا تيقلب على صالير حسن، دونك تهضر تا هو تيعطي اوفر دو طرافاي. اذا تا هو تيطلب بانه راه ممكن انه يخدم. اذا لا بون ريبونس هنا في هذا لو كا غتكون هي لا ريبونس بي. اذا هنا غنجيو نقولوا بان لا دوزيام كيسيون غتعطينا 2 بي. ندوزو لا troisième question. Le taux de chômage féminin se calcule par le rapport suivant. انا بعدا قبل ما نهضر على لو taux de chômage féminin ولا لو taux de chômage masculin ولا لو taux de chômage ديال لي ديبلومي ولا على حسب واش في الميليو رورال ولا اوربان، فهنا غادي نفهمو بدا شنو هو لو taux de chômage اللي هو النسبه ديال البطاله. الوغ نسبه البطاله واش حنا غنحسبوها على كلشي، على كاع لا بوبولاسيون اللي عندنا؟ يعني كنحسبو حتى دوك الدراري الصغار اللي قل من 15 عام تا هما ندخلوهم في هاديك لا بوبولاسيون اكتيف، ولا دوك الناس اللي هما متقاعدين؟ برانسيب لا،
تنشدو فقط الناس ولا دوك الناس اللي هما في واحد الشوماج اللي هما مبغاوش يخدمو هذا، لا. طو الشوماج بصفة عامة العلاقة ديالو بسيطة. شحال النسبة ديال الناس اللي ما خدامينش على النسبة ديال الناس اللي عندهم القدرة على العمل، على لا بوبولاسيون اكتيف. اذا هنا اش جاو زادو لينا لو تو الشوماج فيمينا. اذا لو تو الشوماج فيمينا، اذا بغينا نشوفو حنايا غير نسبة البطالة ديال العيالات، اذا ملي غنقلب انا على نسبة البطالة ديال واش غندخل معاهم الرجال؟ لا. اذا غنهضر فقط على العيالات. اذا دابا باين. اذا عاد غنشوف لي شوا اللي عطاوني. الوغ هنا عطاوني لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج فيمينا على لا بوبولاسيون اكتيف دو بلوس دو 15. لا، لانه قلنا حنا بغيت غير لو شوماج فيمينا، يعني شحال نسبة البطالة عند لي فام بوحدهم. اذا هنا لا. عاوتاني جا عطاني بوبولاسيون اكتيف اون شوماج على لا بوبولاسيون اكتيف فيمينين. دونك انا بالعقل حتى اذا تبان لاش نشدو حنا الرجال وهذا اللي ما خدامينش ونقسموهم على شحال من مرة عندي، يقدر كاع يكون هاد لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج يمكن تكون كثر من لا بوبولاسيون اكتيف فيمينين، لانه رزنا حتى الرجال اللي ما خدامينش يقدر يكون العدد كبر، ماشي بالضرورة هو لو تغير، ولكن يمكن يكون كثر منهم. دونك هنا ما يمكنش نحسبوا هاد لوطو بهاد الشكل. لا ديرنيير réponse اللي تحطات هي اش؟ la population active en chômage féminine sur la population active féminine de 15 ans et plus. Donc هنا en principe هذه هي la bonne réponse هي la réponse C. donc 3 غادي تكون هنا la réponse C اللي هي تتهضر ليا على شحال من مرة ما خداماش على نسبة العيالات اللي هما في la population active اللي هما فئتين 15 عام. La dépréciation du dirham marocain par rapport à un devise. Donc نهضروا على la dépréciation. Donc كاينه l'appréciation كاينه la dépréciation. Alors نبدا نقول l'appréciation ديال لو ديرهام par rapport à une devise à une autre devise excuse par rapport à une autre devise، يعني ان قيمة الدرهم طلعت. وفاش نقول la dépréciation يعني القيمة ديال الدرهم هبطات مقارنة مع ديك العملة. اذا حنا غنجيو دابا نشوفوا شنو هما لي شوا اللي عطاوني. قالك واش accroît la compétitivité prix des exportations marocaines excuse les billets dans cette devise, réduire la compétitivité prix des exportations marocaines, les billets en cette devise, ou accroître la compétitivité prix des importations marocaines, les billets en cette devise. Donc انا عطاني ثلاثه الحوايجات. دابا تيهضروا لي على la compétitivité prix يا اما الاكسبورتاسيون يا لامبورطاسيون. دابا اش قال لك؟ المغرب فاش غطيح القيمه ديال الدرهم ديالو، سمحوا لي، دونك فاش غطيح القيمه ديال الدرهم في المغرب مقارنه مع واحد الدوفيز اخر الدولار ولا الاورو، واش هادشي غادي يزيد من فرص المنافسه ديال المغرب باش بالنسبه لاش للصادرات ولا بالنسبه للواردات، ولا غينقص من قيمته بالنسبه لاش الصادرات؟ اذا هنا في نظركم المغرب نقصات القيمه ديال الدرهم ديالو، قيمه الدرهم رغم ما تنقص القيمه ديال الدرهم في المغرب، وهو بغى يدير الصادرات اون برانسيب بغا يصدر. واش غيوقع لهاديك الشركه ديك البلاد اللي بغات تشري من عنده ولا هذا ولا دوك البلدان اللي غيشريو من عنده؟ دونك قيمه الدرهم هبطات. اذا منطقيا الدول غادي يحاولوا انهم يزعموا انهم يشريو الصادرات من عند المغرب، لان اللي عنده مثلا واحد 100 دولار وكان المغرب تيبيع بواحد القيمه، دونك لو كوب تيتعطى بالعمله الوطنيه. الوغ داكشي اللي غادي كنبيع ب 100 دولار تيولي تيشريه بقيمه كبر. اذا اون برانسيب ملي تصح القيمه ديال الدرهم المغربي هذا يخلي المغرب يصدر كثر. متفقين؟ يعني تيصدر كثر بطبيعه الحال الا كان بواحد الدوفيز، يعني الا كان ديك الصادرات اللي تيخرجوهم بالدولار. يعني مثلا كانت فواحد الفتره الدولار تيساوي 10 دراهم، واحد شويه داك الدولار ولا تيساوي 11 درهم، فبطبيعه الحال هذاك الشخص اللي عنده داك 100 دولار راه يمكن يشري كثر. اذا هنا تيعطي اكوا لا كومبيتيتيفيتي دي بري دي زيكسبورطاسيون، يعني المغرب باش يدخل الدوفيز تيخصو يصدر بزاف، دونك هنا تيولي عنده بزاف لي زيكسبورطاسيون وتيوليو حتى الدول الاخرى تلزم انها تشري من عنده. اذا لا بون ريبونس هنايا غتكون هي ا. دونك هنا بالنسبه لا بروميير دونك هنا غتكون ا. ندوزو لا 5e كيسيون دابا.
Le PIB permet de mesurer اش غادي يخلينا les revenus primaires et les transferts. le PIB اللي تنهضروا على البرودوي انتيريور بروت، يعني الناتج الداخلي الخام. شوفوا سميتو اش يعني. اذا انا ماشي فقط غنكونوا حافظين، ليكونومي راه فيها اكثر، لان الا حفظنا راه حفظت حتى هي ما تقدرش تجاوب على كلشي، ولكن الا كنتي فاهم راه تيمكن تعرف كومون ريبوندر. دابا البي اي بي اللي هو تنهضروا فقط على الناتج الداخلي الخام. واش فيه les revenus primaires et les transferts courants des agents économiques résidant sur le territoire national. يعني فيه هادوك المداخل الاساسيه اللي عندنا هنا نزيد عليهم داكشي اللي تيحولوا هادوك لي زاجون ايكونوميك اللي هما كاينين عندنا في التيريطوار، اولا les revenus primaires des agents économiques résidant sur le territoire. باش يهضر ليا على دوك الناس اللي هما اشنا هما المداخل اللي كانوا ديال لي زاجون ايكونوميك في وسط البلاد، في وسط التيريطوار ناسيونال. ولا les revenus primaires et les transferts courants des agents économiques nationaux résidents ou non résidents في البلاد. اذا هو اصلا البي اي بي هي تنسميه البي اي بي مرتبط بالتيريطوار ناسيونال. اذا بعدا غادي تحيد ليا لا ريبونس. اش بقى لي؟ برودوي انترن، الناتج الداخلي. اذا انا ما عندي ما ندير بلي ترانسفير اللي جايين، دوك تبقى لا بون ريبونس ديريكتومون هي اش؟ هي لا ريبونس بي. اذا 5 غادي تكون هي بي. شفتو كاين واحد بوكل ما عرفناش، ولكن هذا ردوا البال هاد الهضره ماشي دونك هاد العام تحطت هاك، ولكن ماشي ديما. نشوف نيت لا كيسيون 6 واش فيها. الوغ لي في ديفيكسيون. الوغ اش نقصدو بهاد لي في ديفيكسيون؟ واش هو لورينتاسيون de la majorité de l'épargne nationale au profit des entreprises. هذا من جهة. دونك هذا من بين أول الأمور اللي غنحاولو نفكرو فيهم. واش هو هاد لي في دونك ديالاش ديال لا ماجوريتي يعني واش كتبو بهم بهاد الطريقة. اشنا هو هاد لي في سي بون اولا l'orientation de la majorité ديال l'épargne nationale au profit de l'État ou déterminant des entreprises du secteur privé et ce qui pénalise l'investissement privé. إذن أولا le recours aux importations pour la satisfaction des besoins économiques. التعريف ديال l'effet d'éviction هو أن الدولة تيكون يعني تتحاول أنها تتهز غالبية l'épargne nationale تساهم به. دونك هنا تتحاول انه داك ليبارن ناسيونال انه يدوز لصالح الدولة ماشي لصالح البريفي. يعني بحال الدولة دونك تيكون هذاك الصولد اللي تيكون عند الدولة تيدوز كتر لاش البروفي ديال الدولة سي بون، وتحاولوا يتفادوا به لي زونتربريز. دونك هذا تيأثر بشكل او باخر على l'investissement privé. Donc la bonne réponse هنا تاع l'effet d'éviction اللي هي la réponse B. إذا 6 غادي تكون هي اش هي la réponse B. Donc je vous remercie pour la première partie. إذا هاد لا كيسيون تحطات فقط باش تكونوا عارفين هنا على شحال. دونك مكانش فيها بزاف، كانت على نص نقطة. إذا هادشي كلشي دوزنا باش نجمعو نص نقطة، ماشي قليل. سي بون ناخدوها وغادي ندوزو للأسئلة الآخرين. ولكن نص نقطة تري امبورطونط. كيفاش يصحوا مرة تصحوا على 120. دونك يكون عندك هنايا بحال عندك 3 نقط كل بون ريبونس على 3. لكن هادي باش تتبداو تعرفوا أول نقطة. دونك جو فو ريميرسي et à une prochaine partie إن شاء الله اللي غنكملو فيها هاد لي فيديو ديالنا.